عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي قناه اميمه الشبيشب. اليوم ان شاء الله غادي يكون اول فيديوهات البريباراسيون ديال الكونكور. البروغرام ديالنا كان هو انني غادي نحط اون فيديو كل نهار سواء في المات او الفيزيك او الاس في تي. كنظن انني تاخرت شويه، ولكن حتى انا كانت عندي البريباراسيون ديال الامتحانات ديالي وما قدرتش انني نوازي بيناتهم، داكشي علاش جا هادشي شويه معطل. واول فيديو غادي يكون في البرنامج ديالنا غادي يكون في ماده الرياضيات. هاد التمارين اللي غنخدم معكم في هاد الفيديو غادي يكونوا عباره على تمارين اللي نقدروا اننا نخرجوا منهم لي زاستوس ديال لي كونكور، ماشي غير نجي ونحط قدامي ان كونكور ونقول راه خصني نجاوب على اكبر عدد من التمارين، الا خصنا نعرف الطرق السهله اللي تخليني انني نختصر الوقت وكذلك تعطيني اجابه صحيحه. الفيديو جا شويه مطول، ولكن غير باش نعطيكم لا باز وباش نشرح لكم بسهوله وتكابطيو دغيا. بلا ما نكثر عليكم في الهضره نخليكم مع لا فيديو الاولى. اول حاجه بغيت نخدم معكم هما التمارين اللي نقدروا نجبدوا منهم دي زاستوس تاع لي كونكور. مثلا هنايا التمرين اللي غناخذوا الاول هو ديال لا سويت اي ان. ملي كتكون عندي اون سويت اللي طون فيغ بلس لانفيني غنشوفوا لاستوس ديالها كيفاش كتحل. اذا الا جينا نحلوا هذا التمرين هذا غنحسبوا لا ليميت تاع كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 plus 1 sur racine de n moins la racine de n à la puissance moins racine de n. Donc هادي اش غتساوي لنا la limite quand n tend vers plus l'infini de 1 sur 1 plus 1 sur racine de n à la puissance racine de n. هادي directement غادي تعطينا هاد la limite شنو هي. هادي c'est 1 sur 1 plus 1 a sur x tout à la puissance x. ملي هادي سي لا ليميت. ملي كتكون عندي هاد التعبير هذا نيشان ديريكتومون لا ليميت هي 1 سور او، يعني هاد التعبير هذا لا ليميت ديالو هي او ليكسبونونسيال. اش غتولي ليا هي اكسبونونسيال موان 1. دونك هاد لا ليميت كلها كتساوي لي ليكسبونونسيال موان 1. اذا لاستوس الاولى، دونك لاستوس اللي غادي نشوفو لاستوس نيميرو 1 هي في واحد لا سويت نهايه ديال متتاليه un كتساوي ليا 1 بلس a sur x à la puissance x غتساوي ليا اكسبونونسيال a. هنا شنو هو لو a؟ عندنا هو لو 1. دونك هنا اكسبونونسيال 1 هو ملي غادي نطلعوها الفوق كتولي ليا اكسبونونسيال موان 1. دونك هادي لاستوس الاولى. وهذا الشيء كيكون في بلس لانفيني، يعني لا ليميت ديما تاع لا سويت كتكون في بلس لانفيني. في هذا التمرين غادي نهضروا على داله اللوغاريتم الاساس ا. كنعرفوا ان داله اللوغاريتم الاساس ا ديال واحد لو اكس كتساوي ليا ال ان اكس على ال ان ا، هي بالدلاله ديال ال ان. اذا هنايا في هذا التمرين اش كيقول لك اللوغاريتم الا كان عندي اللوغاريتم تاع الاساس اكس تاع y كيساوي ليا 100 واللوغاريتم ديال الاساس جوج تاع اكس كتساوي ليا 10، فان القيمه ديال y شنو هي؟ خرج ليا القيمه ديال y. بغيت هاد القيمه ديال y اش كتساوي؟ عطاك هنا اختيارات. اذا غادي نبداو. عندنا اول حاجه اللوغاريتم ديال اكس تاع الاساس اكس تاع y كتساوي ليا 100. هادشي كيقول لي شنو؟ امبليك كوا؟ امبليك ان y كتساوي ليا x على بيسانس 100. وعندي اللوغاريتم ديال الاساس جوج ديال x تاع x كتساوي ليا 10. امبليك شنو؟ ان x كتساوي ليا 2 الاساس على بيسانس 10. هاو 2 على بيسانس 10. هادي باش عرفناها هادي هي لاستوس دابا الاولى. لاستوس عفوا الثانيه كنعرفوا ان اللوغاريتم تاع الاساس ا ديال واحد ل اكس اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا واحد ل ايكغيك امبليك ان اكس كتساوي ليا ا على بيسانس ايكغيك. ها هادي لاستوس الثانيه، لاستوس نيميرو 2. الا كان عندي اللوغاريتم الاساس ا ديال واحد ل اكس كيساوي ليا واحد العدد ايكغيك نامبورط كيل ايكغيك، فان هادشي كيكافئ ليا ان هاد ل اكس هذا كيساوي ليا ا هاد الاساس على بيسانس ايكغيك على بيسانس y. دونك اش غنستنتج من هنا؟ y قلنا كتساوي ليا هي x على بيسانس 100 و عندنا x كتساوي ليا 2 على بيسانس 10. هادشي امبليك ان y كتساوي ليا غنعوض x ب 2 على بيسانس 10 2 على بيسانس 10
على بيسونس 100 هي 2 على بيسونس 1000. هاي دونك y اش غتساوي ليا جوج. ها دونك شمن الجواب عندي هنا؟ هو هذا الجواب هذا سي، هذا الجواب. اذا لاستوس الثانيه اللي شنا قلنا هي ان اللوغاريتم الاساس ا ديال x كتساوي ليا y، فان x غيساوي ليا الاساس على بيسونس تاع y. اذا في هاد التمرين 3 شنو عندنا المجموع اس ان. هنا غادي نشوفوا الطريقه باش نحلوا اي مجموع اللي كيكون بالدلاله ديال ان. اي مجموع غيكون بالدلاله ديال ان عنده واحد الطريقه. شنو هي؟ عندنا هنا اس ان كتساوي ليا لا سوم ملي كتكون من كتساوي 1 حتى لان ديال ك اس ان دو كا حتى لك. هنا اول حاجه غادي نشوف بغينا قيمه المجموع، اول حاجه غادي نحلوا بعدا هذه غادي نشوفوا واش كتساوي. غنجيو اس ان قال لك كتساوي هي لا سوم من ك كتساوي 1 حتى لان ديال ك اس ان دو كا. ها هادي اش كتساوي ليا الا عوضنا هنايا حتى الان. ها هي ك كتبدا ليا من واحد دونك واحد اس ان 1 بلس جوج اس ان 2 بلس 3 اس ان 3. اي حاجه عندي فيها انا ك كنعوضها، انا ك بواحد واحد جوج جوج 3 3 حتى ان اس ان ان. ها هنايا الطريقه اللي غادي نديرو باش تبان ليا ساهله، باش تكون الطريقه سهله ديال ان باش نحسبوا اي مجموع بدلاله ان، هو نعوضوا تعويض. شنو كنعوضوا؟ ان كناخذوا اي قيمه ديال ان تكون سهله، اي قيمه تكون صغيره ماشي سهله تكون صغيره باش ما نطولوش عندنا الحساب. غناخذوا مثلا هنا القيمه ديال ان كتساوي لي 3. خدينا القيمه ديال ان كتساوي 3 غنجيو نعوضوا هنايا اس 3 واش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا 1 اس 3 دو 1 بلس 2 اس 3 2 بلس 3 اس 3 3. ها غادي نحسبوا هذا المجموع غادي نشوفوا شحال غيعطينا. غيساوي ليا الا حسبنا غيساوي لنا 12. علاش؟ لان اس 1 3 اش غيساوي ليا هي 3 ا 3 1. الا حسبتوها بالكالكولاتريس غتعطيكم نيشان 1 فاكتوريال غتعطيني 3 اس 2 3 غتعطيني 3 فوا 2 sur هي ا هي sur 3 فاكتوريال sur 2 باردون فاكتوريال. هاي 1 2 3 sur 2 فاكتوريال كتساوي، وعندي اللي هي غتمشي ليا 2 فاكتوريال غتعطيني 3، وعندي اس 3 3 اش غتساوي ليا هي ا 3 3 sur 3 فاكتوريال غتساوي ليا 3 فوا 2 فوا لو 1 sur 3 فاكتوريال. ها هي غتمشي ليا حتى هي دونك هنايا غتعطيني 12. غتعطيني هادي كيبانش ليكم غتعطيني 1. اذا الا حسبتوها بالكالكولاتريس غتعطيكم 12. من بعد شنو غادي نجيو نديرو؟ هنا عطاوك احتمالات، عطاوك شنو؟ عطاوك ا كتساوي ليا هاد، عطاوك ا هنايا كيبان لكم، عطاوك ا عطاوك بي عطاوك سي عطاوك دي عطاوك او. شنو غادي نجيو نديرو؟ حنا خدينا لو ان ديالنا هو 3، اذا غادي نجيو نعوضو هنايا ان ب3 فيهم ب3 غادي نجيو نعوضو ان ب3 وغادي نشوفو شكون اللي غتساوي لنا نفس هاد القيمه اللي عطاتنا ديال اس 3. نفس قيمه المجموع ملي كتكون ان كتساوي 3 خصها تعطي ليا فشي وحده من هادو. اذا الا جيت غنحسب هنايا، الا جيت نحسب ا كتساوي ان 2 ان موان 1 على بيسونس ان موان 1 3 2 على بيسونس 3 موان 1 اش غتعطيني؟ بي غتعطيني 3 موان 1 2 على بيسونس 3. سي غتعطيني 3 فوا 2 على بيسونس 3. دي غادي تعطيني 2 على بيسونس 3 و او غادي تعطيني 3 فوا 3 2 موان 1. ها لا باردون 3 موان 1 لان حنا كنعوضو هنايا ان ب3. هادي شحال غادي تعطيني؟ 3 موان 1 سي 2 2 4 4 فوا 3 سي 12. ها حنايا الثانيه غادي تعطيني 3 موان 1 2 2 على فوا 2 هي 8 2 فوا 8 فوا 2 سي 16. هادي غادي تعطيني 24 2 على بيسونس 3 8 فوا 3 24 2 على بيسونس 3 سي 8 3 فوا 3 على بيسونس 2 سي 9 9 فوا 3 سي 27. ها هي دونك شنو اللي عطاتني؟ ا عطاتني 12 بي عطاتني 16 سي عطاتني 24 دي عطاتني 8 او عطاتني 27. شكون هي هنايا اللي كتساوي ليا اس 3 اللي كتساوي ليا 12 هي ا. ها هي كتساوي ليا 12 دونك الجواب ديالنا شنو هو؟ هو لو ا.
ها هو. دونك الجواب ملي جينا عوضنا الجواب ديالنا الصحيح هو لو ا. اذا لاستوس تاع دابا، لاستوس الثالثه عفوا، استوس نيميرو 3 هي الا كانت عندك الا كانت عندك مجموع، اي مجموع بدلاله ان، نقوم بتعويض ان باي قيمه، وهاد القيمه خصها تكون صغيره باش ما تكثرش عليك الحساب. في هذا التمرين 4 غادي نهضروا على النهايه ديال اس ان ملي كتكون ان طونفير بلس لانفيني. هاد النهايه عندها طريقه ديالها. ملي كتكون عندي هاد الكتابه، ملي كتكون عندي الكتابه ديال 1 سور كا فوا 1 فوا كا بلس 1، هادي اش غتساوي ليا؟ هادي غتساوي ليا 1 سور كا موان 1 سور كا بلس 1. الا حليتيها الا حليتي هادي حنا نحلوها نشوف واش تعطينا. هي غتعطينا كا فاكتور دو كا بلس 1 كا بلس 1 موان كا، غتمشي ليا غتعطيني 1 سور كا فاكتور دو كا بلس 1. هاي اذا هاد الكتابه هادي الا تحول هاد الكتابه باش تسهل عليا القيمه ديال اس ان كتساوي ليا لا سوم ديال كا ايكال 1 تال ان ديال 1 سور كا. اذا فيما تلاقيتو شي كتابه اللي كتكون فيها هاد على هاد الشكل هذا ديال ضرب ديال كا فوا كا بلس 1، يعني واحد العدد مضروب في العدد اللي كيكون زايد عليه بواحد، يعني عددين متتابعين، مثلا 2 فوا 3 3 فوا 4 4 فوا 5، عددين متتابعين. الضرب ديال عددين متتابعين كنحولوهم لهذه الطريقه. هاهي اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا لا سوم ديال كا ايكال 1 جوسكا ان ديال 1 سور كا موان 1 سور كا بلس 1. اذا هادي اش غتساوي ليا؟ سي 1 غنبداو ب 1، كا كتبدا ليا ب 1 1 موان 1 سور 2 plus 1 sur 2 moins 1 sur 3 plus 1 sur 3 moins 1 sur 4. غنبداو غاديين حتى ل 1 sur ملي غنوصلوا ل n moins 1 sur n plus 1. هاي اذا هنا اش كتلاحظوا ان عندي 1 sur 2 plus 1 sur 2 moins 1 sur 2، يعني كيمشيو. ها هي تمشي لي هادي غتمشي ليا هادي، غتبقى غادا حتى غنوصل 1 سور ان، لان غادي نتلاقى هنايا واحد لو موان 1 سور ان. غتكون واحد لو موان 1 سور ان غتمشي وغتمشي هادي، غتبقى ليا شنو في المجموع؟ 1 موان 1 ان بلس 1. ها شنو غيبقى ليا؟ هادي الا كتلاحظوا راه ساهل الليميت ديالها. الا جينا نديرو الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال اس ان اللي كتساوي ليا لا ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال 1 موان 1 موان 1 بلس ان، اش غتعطيني؟ هي بلس لانفيني. الا عوضنا ان بلس لانفيني غتعطيني بلس لانفيني 1 سور بلس لانفيني راه 0، اذا غتبقى ليا سي لو 1. دونك ملي كتكون عندي واحد 1 سور كا بلس 1 يعني عددين متتابعين، الضرب ديال عددين متتابعين غتساوي ليا 1 سور كا موان 1 سور كا بلس 1. ديما هادو راه غتوليو تلاقاوهم في لي كونكور بزاف غتلاقاوهم. دابا هادشي اللي كنديرو في الاول هو باش نهيئوا رؤوسنا باش نخدموا دي كونكور، لان ما تقدرش تجي تخدموا دي كونكور وانت مازال ما عارفش لي زاستوس باش تخدم التمارين. في هذا التمرين غادي نهضروا على مجموعه التعريف. حتى مجموعه التعريف تاع الدوال كتحط حتى هي في لي كونكور. عندنا هنايا مجموعه التعريف ديال الداله الالان ديال القيمه المطلقه. ركزوا مزيان، القيمه المطلقه ديال x بلس 1 x موان 1. غادي نمشيو نهضروا شويه على الالان، داله الالان لوغاريتم x. مجموعه التعريف ديال الالان تاع x. اول حاجه خصني هادشي اللي كيكون لداخل يكون كيخالف ليا زيرو، مع x خصو يكون اكبر من زيرو. هنايا عندنا هاد الجوج الا جمعتهم بجوج غادي يعطيوني شنو؟ غيعطيوني x كبر قطعا من زيرو. يعني هادو هما جوج ديال الحوايج اللي خص الان اولا خص داكشي اللي داخل من الالان يتحققوا فيهم باش تكون مجموعه التعريف ديال الداله، باش تكون x ابارتيان ا دي دو اف ديالاش تاع الداله الالان. اشنو عندي هنا؟ عندي الان القيمه المطلقه ديال x بلس 1 على x موان 1. شنو كنلاحظوا؟ ان عندي القيمه المطلقه. بما ان عندي القيمه المطلقه اذا داكشي اللي داخل من الالان راه هو موجب. حنايا حققنا واحد الحاجه، داكشي عندي x بلس 1 على x موان 1 عندي راه كبر من صفر. حققنا واحد الحاجه، هاهي حققنا كبر من صفر. شنو باقي خصني ان x بلس 1 على x موان 1 يكون ديفيرون دو زيرو، يعني خصو يكون كيخالف ليا زيرو. عندي جوج شروط. حققت الشرط الاول راه عندي محقق،
والشرط الثاني باقي ليا هو اللي خصني نحل. يعني عندي دابا ln ديال القيمه المطلقه ديال واحد الداله. شنو هي مجموعه التعريف ديالها؟ مجموعه التعريف هو ان عندي u n راها موجبه، اذا شنو كيخصني انني نبين؟ غير ان u de x راها كتخالف زيرو. وهنايا كنطبقوا القواعد ديالي. الا كان الجذر في هاد u de x، الا كان عندي الجذر راه خصو يكون كبر من زيرو، والا كان عندي المقام خصو يكون كيخالف ليا زيرو. هاد جوج مع ان الا كان عندي الجذر خصو يكون داكشي اللي داخل من الجذر هادشي خصو يكون كبر من زيرو، والمقام خصو يكون يخالف زيرو. هاد جوج شروط خصهم يتحققوا ليا في u de x. نديرو x كتنتمي ليا ل d de f يكافئ ان x بلس 1 sur x moins 1 راها ديفيرون دو زيرو. اش كتلاحظوا هنايا؟ قلنا ان هذه هي u de x. الا كان عندي فيها الجذر داكشي اللي داخل من الجذر خصو يكون اكبر من او يساوي صفر، ولا كان عندي المقام خصو يكون كيخالف ليا صفر. هادشي دابا اللي كنشرح كيبان لكم راه ساهل، ولكن راه بعض المرات كيطيحوا في اخطاء اللي تقدر، لان هنا كيحطوا لكم مجموعه تعريف في الامثله اولا في الاجوبه اللي خصك تختار منهم. كيحطوا لك مجموعه تعريف كيعرفوك انت فين غادي تخطا، كيحطوا لك داك مجموعه التعريف اللي انت تقدر تخطا فيها وتلقاها صحيحه هنايا وتدور عليها. كيبغيو يطيحوك في بياج. اذا نتايا ما تخليش لهم ديك الفرصه، خصك تدرسها مزيان. هاد مجموعه التعريف راه كتبان لك مجموعه التعريف سهله، ولكن راه بعض المرات كيحطوا شي مجموعه التعريف كيكونوا قاصحين، ماشي قاصحين وانما كيبغيو شويه ديال التركيز. اذا نرجعوا، خصني هنايا شنو عندي هنا؟ u de x خصها تكون كتخالف زيرو، وشنو كذلك خصني المقام يكون كيخالف ليا زيرو، و x moins 1 كتخالف ليا زيرو، ماشي او و x moins 1 خصها تخالف ليا زيرو. اذا كيكافئ ليا ان x بلس 1 كيخالف ليا زيرو، لان هذه غادي تمشي غادي تضرب في صفر كتخالف ليا زيرو، و x moins 1 خصها تخالف ليا زيرو. اذا x خصها تخالف ليا moins 1 و x خصها تخالف ليا لو 1. اذا شنو كيبان لي هنايا؟ مجموعه التعريف شنو هي r موان هذه x كتخالف ليا moins 1 و x كتخالف ليا 1 moins 1,1 ناقص. هذه ناقص ولا كنديرو باغ شرطه بحال هكذا فلاش بحال هكذا. شنو هو الجواب ديالنا هنايا؟ واش ا ولا بي ولا سي؟ اذا هذا هو بي، هذا هو الجواب الصحيح. غادي ندوزو لتمرين اخر واللي مشابه للتمرين اللي قبل منه. كيهضر نيت على مجموعه التعريف وديال الالان والداخل ديالها فيه القيمه المطلقه. اذا شنو قلنا؟ غير كتطبيق يعني باش نتعودوا عليه. شنو قلنا؟ اللي كيكون داخل داكشي اللي كيكون داخل ديال الالان خصو يكون موجب. عندي القيمه المطلقه، اذا الشرط الاول تحقق ليا. الشرط الثاني اللي باقي ليا هو هادشي خصو كيخالف ليا زيرو، يعني هاد u de x اللي غادي نسميها u de x خصها تخالف ليا زيرو. اذا شنو باش يكون x كينتمي ليا ل d de f؟ خصني اولا 1 كيكافئ ليا ان 1 sur racine de x خصها تخالف ليا زيرو. و ديما ملي نكتب هاد الحاجه داك الشروط، جوج الشروط الاولى خصني نشوف الشرط تاع u de x. انا عندي داله لداخل، يعني هاد الداله حتى هي راه عندها واحد مجموعه تعريف اخرى. راه انا شفت مجموعه التعريف تاع الالان، ولكن كتبقى ليا مجموعه التعريف تاع داكشي اللي داخل من الالان. شنو هي داكشي اللي داخل من الالان؟ هو 1 moins 1 sur racine de x. شنو كنلاحظ هنايا؟ اولا خصني x يكون موجب، علاش؟ لانه داخل الجذر، وخصو يكون كيخالف ليا زيرو، علاش؟ لانه كاين في المقام. اذا الا جمعت هاد الشرطين غادي يدير ليا x اكبر قطعا، يعني راه موجب وراه اكبر قطعا من زيرو، ما كيساويش ليا زيرو. يكافئ ان 1 كتساوي لي 1 sur racine de x و كتخالف ليا و x كبر قطعا من زيرو. يكافئ ان racine de x كتساوي ليا 1 و x كبر من زيرو. يكافئ ان x كتساوي ليا 1 و x كبر قطعا من زيرو. اذا شنو هي مجموعه التعريف هنا؟ اللي عنده مشكل في مجموعه التعريف يقدر يبقى يدير واحد، كنا كنديروا هذا الشكل هذا في الباك بقى عاقله عليه كنا هذه مثلا هي ار، هنايا موان لانفيني، هنايا بلس لانفيني. غير اللي عنده مشكل في مجموعه التعريف، لان كاين تلاميذ اللي كيكونوا متفوقين واخا هكذا كيكون عندهم مشكل في مجموعه التعريف. شنو غادي نحط؟ عندي اكس هنايا باردون، هنايا راه تخالف، هنايا غادي نحط واحد، يعني خصها ما تساويش ليا واحد وخصها تكون زيرو. فين هو زيرو؟ ها هو زيرو واحد. خصها قلنا تكون اولا كبر من زيرو، هاد الشرط هذا ها هو راه غتكون هنايا، وخصها شنو؟ خصها تخالف ليا واحد، يعني ما غاديش وكبر من زيرو غتخالف ليا واحد ما غيكونش، وكبر قطعا من زيرو غتخالف ليا زيرو. اذا هاد الجوج ما غاديش يكونوا عندي وراها معرفه في هاد الشيء كله. اذا شنو هو مجموعه التعريف دي دو اف؟ اش غادي يكون كيساوي زيرو ما معرفتش، اذا غادي نحل القوس حتى الواحد، لان هنايا عندي حبس، هنا غادي نحبس علاش؟ لان ما معرفاش فيه. غنخرج واحد وغندير اونيون اتحاد ديال واحد، لان واحد خارج غادي نحل معطوفه
بلس لانفيني. هذا هو مجموعه التعريف ديال هذه الداله هذه. اذا شنو هو الجواب الصحيح هنايا؟ الجواب الصحيح هو او. هذا هو الجواب الصحيح. غادي ندوزو للتمرين الاخر اللي كيهضر لي على النهايه ديال الدوال الاعتياديه. غادي نشوفوا لاستوس ديال الدوال الاعتياديه. اشنو كتبان لي هنا؟ النهايه ديال ان طونفير بلس لانفيني. الا جينا حسبناها ولا جينا عوضنا هنا اش غنتلاقاو؟ سينوس تاع 4 ان يعني بلس لانفيني. هنايا سينوس تاع بلس لانفيني. سينوس تاع بلس لانفيني ما عنديش، ما معرفش، ما كنعرفوش، لا يوجد. سينوس هنا قاعده سينوس تاع بلس لانفيني او لا موان لانفيني لا يوجد. تا الكوسينوس هادشي كينطبق على الكوسينوس بلس ولا موان لانفيني راه لا يوجد، هادو ما كاينينش. وكيبقى لنا الحل هو التأطير. يعني الا شتي شي داله اعتياديه الوسط ديالها كتعوض ان وتلاقيتي في الوسط ديالها بلس لانفيني او لا موان لانفيني، الطريقه الوحيده اللي عندك هي التأطير. دير التأطير ديال هادشي اولا ديال السينوس والكوسينوس بجوج، كدير لهم التأطير. ها هادي راه شفنا لاستوس تاعها في اول تمرين شفنا لاستوس ديال هادي. اذا هادي شنو غادي نجيو نديرو السينوس ديال 4 ان غادي نديرو ليها التأطير. شنو كنعرفوا ان الدوال الاعتياديه السينوس والكوسينوس فهي كتأطر ليا اولا محصوره بين موان 1 اي 1. ها حنايا اطرناها. الا جينا غادي نقسمو على ربع 7 ان، ها هي 7 ان غتعطيني موان 1 سور 7 ان 1 sur 7n. شنو كيبقى ليا هنايا؟ كيبقى ليا ديك التيوريم ديال جوندارم اللي قريتو في المتتاليات. هذا الليميت ديالو اش كيساوي ليا؟ الليميت ديال موان 1 sur 7n غيساوي ليا 0. علاش؟ لان 7n هي بلس لانفيني، موان 1 sur بلس لانفيني 0. الليميت ديال هذا ديال 1 sur 7n كيساوي ليا 0. 1 sur بلس لانفيني هي 0. اذا هذا الليميت ديالو هو 0. الليميت ديال هذا راه هو 0. شفتوا هادشي في المتتاليات، شفتوا تيوريم جوندارم. الا كانت عندي واحد لو يو ان اي واحد لو في ان اي واحد لو دبليو في ان وكانت الليميت تاع هادي كتساوي ليا الليميت ديال هادي كيتساواو تساوي، كاين تساوي، فان الليميت تاع في ان كتساوي ليا لا ليميت ديال هاد الجوج هادو. شفتوا هادشي في تيوريم جوندارم. هي لا ليميت ديال سينوس 4 ان سور 7 ان هي 0. اذا النهايه ديال هادي كتكتب ليا على هاد الشكل هذا ديال 1 بلس ا سور اكس على بويسونس اكس. وشفنا لاستوس ديالها في الاول قلناش كتكتب ليا على ليكسبونونسيال على بويسونس ا. هاد لو ا هذا. اذا شنو لا ليميت ديال هادي؟ غتساوي ليا ليكسبونونسيال على بويسونس 2. هاي هاد الجوج خصهم يكونوا كيتساواو. ردوا البال، هاد الجوج خصهم يكونوا كيتساواو باش تعطيني اكسبونونسيال على بويسونس 2. هاد لو ا هذا. اذا لا ليميت ديال سينوس ديال 4 ان سور 7 ان بلس 1 بلس 2 سور ان على بويسونس ان غتساوي ليا 0 بلس ليكسبونونسيال ديال 2 كتساوي ليا اكسبونونسيال ديال 2. اذا هذه هي النهايه ديالها. كانت عندي سينوس الداخل ديالها بلس اولا موان لانفيني والكوسينوس بلس اولا موان لانفيني، هذا النهايه ديالهم لا توجد. شنو كنخدموا؟ التأطير. كنخدموا التأطير هو اللي كيخرجنا ديما. في هذا التمرين غادي ندوزو نهضروا على المتتاليات سواء الحسابيه او الهندسيه، وغادي نشوفوا لي زاستوس باش كنحلوا اي تمرين على المتتاليات. قال لك لتكون يو ان متتاليه حسابيه بحيث عطاوني الحد نيميرو 4 يعني يو 4 كتساوي ليا 0 وعطاوني يو 6 كتساوي ليا موان 1. بغينا قيمه الحد الاول اللي هو يو 1. بغينا هذا. شفنا ان المتتاليه الحسابيه كيكون كتكتب لي على شكل مثلا في ان بلس 1 ناقص في ان كتساوي لي ار، يعني كتكون الاساس ديالها هو ار، كيكون الاساس ديالها هو ار. اذا عندنا قاعده كتقول لك ان الا كانت عندي قاعده، الا كانت عندي يو ان متتاليه حسابيه، الا كانت عندي يو ان متتاليه حسابيه فان كيف ما كان ان كينتمي ل ان كيلكو سوا ان ابارتيان ان، فإن في ان كيساوي ليا في ام بلس ار فاكتور دو ان موان ام. هادي كنكتبوا ان بدلاله ام. هادي راه شفتوها وكنتو كتخرجوها في الامتحانات الوطنيه، كيقول لك سؤال خرج ليا في ان بدلاله ام ولا المهم بحال هاد الاسئله هادو. عندنا هادي قاعده فيما كيقول لك حسب ليا اي حد
سواء كانت متتاليه هندسيه ولا متتاليه حسابيه. بالنسبه للمتتاليه الحسابيه كدير هذه القاعده، بالنسبه للمتتاليه الهندسيه غادي نشوفوا القاعده ديالها في تمرين اخر. اذا الا بغيت انا U1 اول حاجه خصني الاساس. انا ما كنعرفش ار. شنو هو ار؟ منين غنجبد هاد ار؟ عطاوني U6 U4، اذا نقدر نجبد منها. اذا Vn moins Vm sur n moins m غتساوي ليا لو ار. هاد لو ار هو الاساس، هو الغرض اللي عندي به، ها هو ار. اذا الا عوضت في ان، مثلا انا هنايا خدامه ب باردون، انا خدمت هنايا في ماشي مشكل. اذا او ان موان او ام، غير بدلت الرموز كتساوي ليا لو ار امبليك ان او ان غادي ناخذ مثلا او 6 موان او 1 او 4 سور 6 موان 4. كيفاش غادي نحسب او 1؟ بنفس القاعده غناخذ او 4 ولا او 6 وبحال بحال، يعني عندي بجوج نقدر نخدم بهم، بلس 1 موان 4 فوا الاساس اللي هو موان 1 سور 2. باش خدمت هنايا شنو القاعده خدمت بها؟ هي القاعده اللي فاتت، او ان كتساوي ليا او ام بلس ان موان ان فوا لو ار. هاد القاعده هي اللي خدمت هنايا. انا بغيت او 1 يقدر هنا، انا بغيت او 1 يعني نقدر نعوض او 4 ولا او 6 هنايا، او 4 ولا او 6 وغادي تخرج لي او 1 بسهوله. او 4 كنعرفوا انها كتساوي ليا 0 بلس 1 موان 4 فوا موان 1 سور 2 غادي تعطي ليا 3 سور 2. اذا او 1 اش غتساوي ليا 4 سور 2. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى انه يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا. وجاوبوني في الكومونتير واش نبقى غادا بهذه الطريقه، واش نبقاو خدامين في الوراق، واش نديروا ان طابلو نخدموا فيه، ما كاين حتى مشكل اللي عجبكم. وما تنساوش ديروا جيم وتابوناو عندي باش تزيدوا تحفزوني ونعطيكم اكثر. ونتلاقاو غدا ان شاء الله في فيديو جديده وماتيير جديده. الله يعاونكم.